شنو معناها؟ تحبونا نفرحوا بخسارة ولا كيفاش؟ سكتوكم بزوز بونتو في 15 minutes الاخرى. وجا ربي نسيت، الناس كلها حكت على سيباستيان تونيكتي والكل. فرجاني ساسي علاش ما خرجش؟ علاش الناس الكل خرجت كان فرجاني ساسي ما خرجش؟ نحب نفهم علاش كان فرجاني ساسي ما بدلوش. سامي الطرابلسي كور عدى ماتش باهي الكل. لا اله الا الله محمد رسول الله. والله صح عليكم، صح عليكم، عندكم اسم وعندكم اكتاف وعندكم كل شيء، والمنتخب تفصلوا فيه قاسمين، وكل واحد هز شوي. سامي الطرابلسي 20 سنة يدرب في السيليا القطر، ما عنده حتى expérience لا في l'Afrique لا في l'Europe والخليج. بالنسبة ليا ماهيش repère لا في الكورة كي joueur ولا entraîneur كي تمشي تدرب. معناها سامي الطرابلسي حتى كان باش تهز Coupe d'Afrique، يلزم بعد Coupe d'Afrique تتكي بلاصتك ونجيبوا entraîneur في قد المنتخب الوطني التونسي وفي قد الجوارات اللي عندنا، soit نجيبوه étranger، soit عندنا معين الشعباني ينجم يجي، عندنا خالد بن يحيى وعندنا فوزي البنزرتي اللي كانت عنده مشاكل مع المكتب الجامعي القديم، ينجم يمثل المنتخب الوطني التونسي بكل راحة في كاس العالم. à part الثلاثة التوانسة ذوما يلزم نجيبوا واحد اجنبي، يا فوزي البنزرتي، يا خالد بن يحيى، يا معين الشعباني. à part الثلاثة ذوما ما نشوف في حتى entraîneur ناجح قادر يهز titre مع المنتخب. والثلاثة ذوما يعرفوا l'Afrique بالباهي، خاطر الثلاثة ذوما توجوا ببطولات تونس وبطولات عربية وتوجوا ببطولات افريقيه. معناها تك déjà حتى تهز Coupe d'Afrique direct نحي direct سامي طرابلسي. افهم روحك وسيبوا المنتخب. وان شاء الله اللي تصور في الفيديوهات الكل والاستوديوهات اللي تحلل الكل تحكي نفس الكلام اللي حكيته باش يفهم روحه direct. حتى كان هز Coupe d'Afrique سامحنا البر، معناها ما تسكتناش بثلاثة بونتو ولا بزوز بونتو تماركوا في 10 minutes، كانوا يعني exploit من جوارات مش من عندك انت. معناها فهمت؟ كما جا سيباستيان تونيكتي دخل معناها بالزهر، خاطر بن رمضان مضروب، دخل سيباستيان تونيكتي. معناها ماهوش اجتهاد من عندك، مش انت اللي طلبت ال changement، كان ال changement اضطراري. هذاك علاش بينت بالكشف انك ماكش قد المنتخب الوطني التونسي. اول مرة نشوف مدرب هكا. قبل والله كنا نعملوا اغلاط صغيره، كنا نجم نكونوا نحن كشعب، كنا نجم نكونوا كشعب يعني كنا نجم نكونوا غالطين يعني كشعب. قبل كنا انتقدنا برشا entraîneur ات شدوا تونس من اي، اما من الخرجه نتاع الخساره، بالرغم اللي نحن عارفين واحنا مترشحين، mais الشعب الكل نفس الفكره. معناها ما تنجمش تكون انت صحيح والشعب غالط. عملت كارثة بأتم معنى كلمه، entraîneur débutant ما يعملهاش اللي عملتها انت.